المهندس زهدي الغريز، مسؤول لجنة الطوارئ في وزارة الحكم المحلي. صباح الخير. صباح الورد والياسمين، حياك الله حبيبي. يعني باش مهندس، البلديات منعت المواطنين من اصطحاب الحيوانات إلى شواطئ البحر، لكن الصور التي تخرج في كل يوم عن الشواطئ، يعني كما أكيد رأيت، كيف يمكن الحديث في هذه القضية؟ والله هذا حديث ذو السجون. في الفترة الأخيرة تزايد الأخوة المواطنين الذين يذهبون إلى شواطئ البحر للاستجمام للترفيه عن أنفسهم، ففوق ما يعاني البحر من تلوث أصبحنا نجد أنه البحر أصبح ما يشبه حديقة الحيوانات، من حمير وخيول وجمال وكلاب. وفي الفترة الأخيرة رأينا أسد ونمر على شاطئ البحر. يعني ما ضلش على الغابة حدا. الله وكيلك. وبالتالي هنا كان لابد من تدخل، وذلك للسماح للأخوة المواطنين في الاستجمام على شاطئ البحر الذي لا بديل له لجميع سكان قطاع غزة. فكان القرار أنه مع ازدياد الشكاوي وأصبحت ظاهرة اصطحاب الحيوانات على شاطئ البحر، مما يمنع الأخوة المواطنين من الجلوس للهادئ للآمن باطمئنان. فكان إزعاجا للكبار والصغار وللأطفال وللنساء. ومن هنا كان لزاما على وزارة الحكم المحلي عبر وكيلها السيد المهندس سمير أن يعمم تعميما على بلدية قطاع غزة عاجل جدا لمنع ظاهرة اصطحاب الحيوانات بكافة أنواعها بكافة أشكالها على شاطئ البحر، وذلك للسماح للإخوة المواطنين ما استطاعوا إلا الاستجمام والاستمتاع بشاطئ البحر على طول قطاع غزة. هذا التعميم طبعا وجه لجميع بلديات قطاع غزة الشاطئية، وفورا بدأ حيز التنفيذ بالتعاون مع الشرطة البحرية من أجل منع وأؤكد منع اصطحاب أي نوع من أنواع الحيوانات على شاطئ بحر قطاع غزة. شاطئ البحر لاستجمام الأخوة المواطنين فقط وليس للحيوانات. طيب، الحديث عن المنع، بأي الآليات سيتم المنع باشمهندس؟ باستخدام الشرطة أخي الفاضل، باستخدام الشرطة. الآن نحن لدينا المئات من المنقذين يعملون على شاطئ بحر قطاع غزة، والمئات من عناصر الشرطة البحرية المنتشرين على طول الشاطئ. هؤلاء الأخوة الآن لديهم الصلاحيات المكتوبة فورا بعمل كل ما يلزم نحو المنع. المنع طبعا واضح بكل صور، إما أن تأخذ حيوانك وتعود إلى بيتك، أو أن تذهب أنت وحيوانك إلى السجن. وبالتالي يعني هذا تدخل حاسم وسريع وعاجل من أجل ضمان يعني استجمام الأخوة بالطريقة التي يرونها على شاطئ بحر قطاع. طيب باش مهندس، يعني كان في بعض التصريحات من قبل سلطة جودة البيئة في غزة حول الأماكن الأكثر أمانا للسباحة والمياه الأكثر يعني نظافة. لماذا هذا التصنيف؟ ألم نتخلص بعد من مسألة مياه الصرف الصحي في البحر؟ أنا أستطيع القول أنه معظم شاطئ قطاع غزة الآن نستطيع القول أنه آمن ممكن السباحة فيه. هناك بعض التسريبات لمياه الصرف الصحي في بعض المناطق التي لم تدخل حتى الآن ضمن شبكة الصرف الصحي العامة، وأخص تحديدا يعني المدخل الجنوبي اللي يدير البلح وشاطئ البحر. هناك بعض الأهالي ما زال يعني بيقومون بمياه الصرف الصحي الخاصة بهم على شاطئ البحر مباشرة، رغم أنه هناك شبكة. طبعا نحن توجهنا لبلدية دير البلح من أجل التعامل السريع مع هذه القضية، والتعاون مع اليونوب صفته مسؤول عن المخيمات من أجل عمل كل ما يلزم لمنع تدفق مياه الصرف الصحي من مخيم دير البلح لشاطئ البحر. أما بخصوص وادي غزة فنستطيع القول أنه المياه التي نراها الآن على شاطئ البحر هذه مياه معالجة. يعني المياه المعالجة ليست كالمياه الطبيعية أو مياه الأمطار أو المياه المستخرجة
لا هي ظلت معالجة، لكن نستطيع قول أنها آمنة ويمكن السباحة حولها، رغم أن الأخوة يعني في سلطة البيئة بيقولوا أنه الأفضل الابتعاد عن مصب المياه المعالجة في البحر. ونحن نؤيد هذا الطرح، لأنه أصلا الواد يعني آثار الصرف الصحي مليان، يعني بيحتاج لسنوات من أجل التنظيف. بالضبط، من 20 سنة فاتت وهو يعاني من جرائم الصرف الصحي. فمش هنقدر نقول والله انه في خلال سنه حينضف الواد وحتنضف التربه، وبالتالي تصير الميه الخارجه من المحطه كما هي، يعني تخرج من المحطه تصل الى شاطئ البحر. لا اعتقد، تكون قد حملت معها في جريانها من الشرق الى الغرب بعض الكثير من بالضبط. نعم. وبالتالي يعني نحن نطمح ان شاء الله في خلال سنتين قادمتين نستطيع قول انه المنطقه كلها في الوسطى ستكون خاليه ان شاء الله رب العالمين. اما بعض المناطق زي مثلا منطقه مضخه عامر بين جباليا وبيت لاهيا، نعم، هذه اصابها عطل، والعطل يعني استغرق وقتا لاصلاحه، لكن الحمد لله منذ حوالي 3 إلى 4 أيام تم تشغيل المحطة، والآن الصرف الصحي بيضخ شوقا نحو الأحواض. يعني اليوم لو عملنا فحص احنا للبحر حتكون النتائج أفضل مما كان أعلن عنها الأسبوع الماضي بفضل تشغيل محطة عامر، اللي هي كانت المشكلة الأهم في التلوث الحالي. نعم. ولكن من فضل الله الآن تم تشغيل المحطة، وبالتالي يومين 3 حتكون المياه نظفت نفسها، لأنه الرياح تأتي شمالية غربية، وبالتالي تحمل التلوث معها عبر الأمواج إلى الشمال.